بسم الله الرحمن الرحيم. أنا الدكتور ضياء ناجي. أود أن أوضح أن هناك فروق بين اللاعب العراقي واللاعب حسب المعيار العالمي، ولماذا لا يوجد لدينا لاعبين يلعبون في أوروبا في ريال مدريد وفي إسبانيا، يعني قصدي وبألمانيا وفرنسا على مستويات عالية. السبب أنه إحنا هناك فرق بالمناهج التدريبية، ليس بالمدربين. نملك مدربين كفاء لكن المناهج التدريبية ضعيفة ومناهج قديمة ومناهج غير صحيحة بعدان اللاعبين. حنشوف أن هناك فرق بين اللاعب الأوروبي واللاعب العراقي. أنه اللاعب العراقي حنحدد المرحلة من 6 سنوات إلى 12 سنة. اللاعب العراقي من 6 سنوات إلى 12 سنة يأخذ مهارات ركل الكرة، المناولة، الإخماد، التهديف، مهارات حرس المرمى. لا توجد محاضرات بالتدريب الذهني والعقلي، لا توجد تمرينات على الحاسب الإلكتروني، لا توجد تمرينات مهارية خاصة بالبيت. عدد ساعات تدريب بالأسبوع بالجانب 90 دقيقة، إذا أسبوع كامل إذا ثلاث وحدات تدريبية، كل وحدة جانب مهاري ربع ساعة 3 ساعات تقريبا. التوقفات تقريبا إذا أقل من 90 دقيقة يمكن توصل إلى 50 دقيقة. نجي هسه للاعب حسب المعيار العالمي. المهارات اللي يأخذها بكرة القدم مهارات من 300 إلى 500 مهارة. حنشرحها لأن هاي اعتبرها محاضرة فقط بالجانب المهاري، يعني جوانب كرة القدم بدني، مهاري، خططي، معرفي، اجتماعي، نفسي، هاي فقط بالجانب المهاري. يأخذ 300 إلى 500 مهارة. محاضرات بالتدريب الذهني والتدريب العقلي، طبعا هذا التدريب يوازي التدريب العملي. ما يأخذه الطالب يوازي ما يأخذه الطالب يعني الساعات يأخذها بالتدريب الذهني والتدريب العقلي نفس الساعات وأكثر من الطالب يأخذها بكلية التربية الرياضية. يأخذ تمرينات مهارية على الحاسبة ومشاهدة فيديوهات. له مناهج خاصة بالبيت، مناهج مهارية. عدد ساعات التدريب بالأسبوع من 4 ساعات إلى 12 ساعة، يعني الدرج من 6 سنوات يأخذون تقريبا 4 ساعات بالأسبوع، ويتدرج إلى 12 ساعة بالأسبوع. من يوصلوا ممكن بعض الأحيان أكثر تمرين صبح مهاري وتمرين العصر سمول سايدد جيم أو تنافسي. بس يقولوا شلون سمول سايدد جيم لا يأخذ بعمر 12 سنة تدريبات تنافسية مساحات مصغرة. نجي هسه حنشرح الشيء الجوهري. ايش ياخذ اللاعب العراقي من مهارات من عمر 6 سنوات 12 سنة، واللاعب العالمي اللي يعد عالميا ايش ياخذ من مهارات. احنا قلنا اللاعب العراقي هو ياخذ مهارات المناولة، التهديف، الإخماد، مهارات ركل الكرة. خلينا نشوف اللاعب العالمي ايش ياخذ. اللاعب العالمي ياخذ ما يقارب من 300 إلى 500 مهارة وبتسمياتها. يبدأ من عمر 6 سنوات مهارات الإحساس بالكرة اللي هي شوف أنا جامعها بالفيديوهات وبالصور. هاي مجاميع اللي ياخذها اللاعب. بس خلينا نشوف المجموعة الأولى. بالله هاي المجموعة الأولى بيها هذا الفيديو، فيديو واحد بيه 4 مهارات وكل مهارة وتسميتها. شوف هسه هذا الفيديو بيه 9 مهارات. خلينا ناخذ هاي شو اسمها. حياخذ هذا الطفل. شوف هاي ستوب اوفر دراج باك تيب تاب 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 ستيب اوفر اللي هو رفع الكرة، رفع الساق من فوق الكرة وسحبها للخلف. اكو تسمية ثانية اللي هو سلو تاب تاب اللي هو سحب الكرة باطن القدم، وتسميات اخرى. يعني هاي بس هاي فقط هاي المرحلة ياخذ ما يعادل 200 مهارة. فيعني كلام يطول، بس هاي احنا المختصر. هاي مرحلة الاتقان الكروي. خلينا نشوف المرحلة الثانية، المهارات الرئيسية ايش قد ياخذ. مهارات رئيسية شو حياخذ؟ حياخذ 3 مجاميع من المهارات. المجموعة الأولى هي التوقف والانطلاق، بها مهارات عديدة. خلينا نشوف هذا الفيديو ايش ياخذ. هذا الفيديو بالصورة مالته. هسه خلينا ياخذ انسايد اوتسايد اوتسايد، وياخذ تويست تيرن. هذا الفيديو الثالث. يعني فد مهارات عديدة ومتنوعة ياخذها. زين ياخذ عندنا
ننتقل إلى مرحلة التوقف والانطلاق. من مهارات عديدة ياخذ مرحلة التوقف والانطلاق لا تعد ولا تحصى. شوف بس هذا الفيديو ب9 مهارات، هذا الفيديو ب9 مهارات. هو دبل تاتش، بس هاي ياخذ دبل تاتش. ياخذ هنا عندنا هاي مهارة ثانية اللي هو فيك انسايد كوت. يعني فد مهارات عديدة ويحتاج لها تمارين تسميات، وضروري يعرف اللاعب الصغير. هنروح إلى مرحلة ثالثة هي مهارات التمرينات الهجومية. خلينا ناخذ هذا الفيديو، شوف بكم صورة هذا الفيديو، كم تمرين. خلينا ناخذ واحدة من هاي التمارين. احنا ما نقدر نعرض الفيديوهات لأنه ان شاء الله تطول. ليميتد بريشر، هذا الضغط البسيط، ليميتد بريشر. زين، هذا عندنا. خلينا ناخذ هاي المهارة. ايش ياخذ هنا؟ ذا دبل ستيب اوفر، هاي مرتين ساقة من فوق الكرة. بالإضافة شوف هسه حياخذ بالإضافة هاي كلها، وياخذ بعدين معها هاي المهارات الأساسية اللي هي تعتبر، اللي ياخذها اللاعب العراقي، هي تعتبر جزء من المهارات اللي ياخذها اللاعب العراقي. إضافة إلى كل ذا أن ياخذ مناولة الدحرجة والتهديف والإخماد، ويستخدمها بطرق متعددة. يستخدمها ممكن يستخدمها مع الخصم، ممكن يستخدم بلعب تنافسي وبأشكال وبمسميات كثيرة. الحقيقة احنا يعني أتمنى أنه تتغير الأفكار بالمناهج التدريبية، ونسير بما يواكب العالم بالتدريب المهاري. شوف بالعالم صعبة تصنع لاعب مهاري إذا ما يمر بهاي المراحل، ولا يوجد لاعب مهاري بالعالم إذا ما يعرف كل تسميات هاي المهارات ويتقن تدريبها. ويجب على المدربين أن يتقنوها بالعراق وبعدين يدربوها للاعبين الفئات العمرية. أتمنى الموفقية للجميع وشكرا لكم. السلام عليكم. دكتور ضياء ناجي، أستاذ في كلية التربية الرياضية، ومدرب المنتخب الأولمبي للياقة البدنية السابق، ومدرب الأندية العراقية. بعض